كنت مصنف والعب على ال Conquer. طبعا هاي واجهه ال squad، راد يلزمون علينا شو اسمه، راد يلزمون علينا ال zone لان ياخذون علينا الدائره. المهم من ايش سويت؟ اني وقعت اول واحد، الثاني دمجته ما وقع. انا انتظرت، قلت بدل ما خلص عندي 18 طلق خل ارمي هنا طلق. طبعا ما عندي، سحبت ال nade. اول ما سحبت ال nade هنا رميت ال nade، ورا ما رميت ال nade المشكلة ما وصلت ال nade. هنا المشكله، رديت سحبت هاي تشبه ال nade، هاي الثانية ما اعرف شو اسمها اللاصقه. المهم رميتها همين ما وقعت بيهم. رديت مرة ثانية رميت لهم هذه تشبه ال nade، ما اعرف انا شو اسمها لان ما مركز عليها. المهم هنا رميت الثانيه، طبعا رميت اثنين مو وحده، همين ما وقعت بيهم. يعني قلت هنا ادري بيريف صاحبه لما قلت راح ابوش عند اثنين بعد وراي. لما سويت اني من قبل بشيت صعد على الثاني، هنا قد دمج يا اخي ال damage ما اثر بيه. المهم هو طلقه واحدة يموت لان هو كان واقع knock. خليك مع تكملة المقطع واستمتع بالجلد. في واحد. كبر لي كبر لي. المتر كنا دايسين. في الحج، قال حج. لا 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 لا. ظل واحد. صوتك صوتك، ظل واحد ظل واحد. انشا. انشا. ما عليك، كبر لي كبر كبر. فنشته؟ بطل 50. يلا بس صوت. مشتله بطل والله دمج.